وضعية الشيك بدون رصيد. إنسان عنده un chèque sans provision, un problème de chèque impayé، كيفاش يريغولاريز sa situation، كيفاش يسوي وضعيته، وكلها دي ديلي دي بيناليتي. كل ما تزيد تقدم في لي ديلي نتاع التسوية كل ما تزيد تولي تخلص أكثر دي بيناليتي سيتيرا. اي سي اون كيستيون دو بروسيدور، كلها إجراءات اي دونك معقدة بار ناتور، اللي ان بو كومبلكس. دونك بالشيما هذايا سافا بو فاسيليتي برشا لا تاش نتاع لا كومبريهنسيون، ومن بعد حتى الريفيزيون نتاع البارتي هذه. داكور. موجودة هوني، ولا vous allez la trouver في الواحد. et c'est هكا schématisé. est-ce que le partage il fonctionne correctement؟ قاعدين نشوفوا في الشيما. اي monsieur. باهي هذا je vais l'expliquer بعد شوية. mais قبلها je vais commencer par le fait de ne pas payer un chèque pour d'autres raisons. Femme a la possibilité de refuser le paiement pour motif lié à l'opposition. Femme a possibilité à nous le tireur d'un chèque, après avoir il s'oppose à ce que le chèque soit payé. يعمل اعتراض على خلاص الشيك. وقتاش يعمل اعتراض هذا؟ والاعتراض هو اللي يخلي ان البنك ما تخلصش ان شيك. يعني كلكو سوا السيتواسيون نتاع البروفيزيون، فما suffisamment de provision ولا ما فماش. Donc trois situations permettent à une personne de s'opposer au paiement du chèque. الموتيف الاولاني هو لو فول نتاع الشيك هذاك، il a été volé، سرقة الشيك. الثانية هي sa perte، ضاع، donc يعمل opposition pour perte d'un chèque. والثالثة مش موجودة برشا أما elle a été prévue par la loi، التيرور نتاع الشيك ينجم يعمل opposition pour le motif نتاع la faillite du bénéficiaire، إفلاس المستفيد. أنا نعطي شيك لشخص، والشخص هذاك جوست قبل ما يقدم الشيك للخلاص للبنك وقع الحكم عليه بالإفلاس. أنا من حقي كساحب للشيك، التيرور بتاع الشيك، أني نعمل اعتراض على خلاص الشيك ونمنع السيد هذاك من أنه يخلص في الشيك هذاك، خاطر في وضعية صعيبة بتاع مفلس، وينجم أكل الفلوس هذوكم تكون يعني تخرج على إطار يعني الدائنين، خاطر المفلس الانسان كيف لوبجي دون بروسيدور دو فايت يعملوا له، يمنعوه باش انه يتصرف في امواله، ويعينوا دونك امين او لو سانديك دو لا فايت، والسانديك هذاك هو اللي يتولى خلاص الديون هكا الشخص هذاك. دونك لو كان انا نعطيه الفرصه باش انه يخلص هكا الشيك هذاك ليبرمون، يسبو انه الفلوس اللي باش ياخذوهم هذوكم ينجم يهربهم على الدائنين نتاعو. دونك هذه من بين الاسباب اللي تخلي انه شخص ينجم يعترض على خلاص الشيك لو كان المستفيد نتاع الشيك هذاك يكون اصدر ضده حكم بالافلاس. كله دونك ميم حاله نادره ماهيش موجوده برشا. اللي موجودين برشا هما سرقه الشيك والاعتراض بسبب سرقه الشيك او الاعتراض بسبب ضياعه. Et donc immédiatement en cas de vol ou de perte du chèque, il faut en informer immédiatement la banque. La banque تعمل l'opposition يعني مبدئية soi-disant مدة 48 ساعة، على أساس أنك au bout de 48 heures, au bout de 2 jours par écrit تعمل opposition avec preuve à l'appui. preuve à l'appui شو معناتها بعد نهارين، بعد او بلوتار نهارين من لوبوزيسيون اللي تعملها بالتليفون للبنك نتاعك على خلاص الشيك ضاع ولا تسرق، يلزمك تتوجه للبنك بمكتوب تعبر فيه عن اعتراضك النهائي مع شهادة ضياع
تاخوها من المركز الأمن، تمشي مثلا تدلي بأنك يعني ضاع لك شيك عدد كذا فيه مبلغ كذا، ولا شيك اون بلان ولا اللي هو، ويعطيك المركز الشرطة يعطيك دونك شيك ضيع. هذا اون كا دو بيرت. اون كا دو فول تمشي دونك تعمل محضر في سرقة شيك، ويحرر المركز الامن دونك هاك المحضر هذاك، وتاخذ نسخه من المحضر وتحطه مع الكاتب اللي تعطيه للبنكه كما قلنا بعد او بلوتار 48 دونك. هذوما لي سيتواسيون اللي يسمحوا للشخص انه وقت اللي يضيع له شيك ولا وقت اللي تسرق له شيك، دونك il se pose à son paiement immédiatement auprès de la banque, et au bout de 2 jours, 48 heures, donc il y a une confirmation de l'opposition par écrit avec donc les justificatifs nécessaires, soit attestation de perte chez le Daya, soit le procès verbal الامن اللي هو دونك نتاع مركز الشرطه اللي هو دونك حرر هاك البلانت هذيك في سرقه شيء. اون فوا تعملت اوبوزيسيون، فما دونك اجراءات تقوم بها البنك، او تعلم النيابه العموميه، تعلم وكيل الجمهوريه. وكيل الجمهوريه يبدا يحقق في الوضعيه هذيك، خاطر بروبليماتيك، خاطر نجم انا نجي لشخص نعطيه شيك، ومن بعد ما نعطيه شيك باش نمنعوا انه ياخذ فك الشيك هذاك، كاسكو جو في نمشي ايميدياتمون ونعمل اوبوزيسيون على خلاص الشيك هذاك، وندعي انه الشيك هذاك تسرق ولا ضاع. شكون اللي على حقيقه، شكون اللي قاعد يتحايل اتسيتيرا. لا سي لو بروكيور دو لا ريبوبليك، وكيل الجمهوريه هو اللي يفتح تحقيق باش يعرف وضعيه الشيك هذاك. اسكو فوزيت فو مو سيفي، اسكو تتبعوا فيا؟ Oui, monsieur. اي مسيو. به به يعمل النيابه العموميه دونك تبدا تعمل تفتح تحقيق وتشوف دونك شكون اللي هو فوتيف فك الوضعيه هذيك. اسكو حامل الشيك لو بورتور دو شيك لو بينيفيسيير، ولا لو تيرور. لو كان يلقاو انه تيرور مثلا الى في اون اوبوزيسيون في غير محلها، اعطاه الشيك وحب يتحايل على البينيفيسيير نتاعو، وبعد ما اون فوا عطاه الشيك مشى وقال شنو هاو ضاع لي الشيك ولا تسرق لي، ريان كو بور سا، وكل كو سوا لا بروفيزيون، عنده بروفيزيون ولا ما عندوش، يتعاقب بعقوبة ب5 سنين سجن، وباختيار تتراوح بين 20% إلى 40% من قيمة الشيك. وإذا يلقاو أنه ما عندوش بروفيزيون يتعاقب بعقوبة أخرى بنفس الخطورة، يعني 5 سنين سجن واختيار من 20 ل 40% من قيمة الشيك. إذا يلقاو أنه البورتور سرق الشيك ولا لقاه ضايع ودلسوا ودونك وهزوا للخلاص، هذيك لا فالسيفيكاسيون لا سيناتور العقوبة نتاعها توصل 10 سنين سجن. دونك لو كان إنسان يلقى شيك سوا ديزون ضايع ولا يسرق ويدلس الأمضة ولي مونسيون الآخرين وكذا إتسيتيرا، ريان كو بور سا يتعاقب بعقوبة 10 سنين سجن، وما يخرجش بيان ايفيدامون هاك الشيك هذاك يسخا با بايي. داكور، هذوما دونك لي كونسيكونس نتاع الوضعيه هذه نتاع سرقه شيك ولا ضياع شيك، كو سوا بور لو بورتور دو شيك لو بينيفيسيير اللي دلس شيك، دونك اقصى العقوبه سي 10 سنين سجن. وبالنسبه للبورتور للتيرور اللي يعمل اعتراف في غير محله يتعاقب دونك عقوبة 5 سنين سجن واختيار بين 20 حتى 40% من قيمة الشيك. داكور، دونك هذوما الإجراءات نتاع لوبوزيسيون، وهذا دونك لو بروميير موتيف de rejet du paiement du chèque par la banque. Le motif الآخر c'est l'insuffisance ou l'inexistence de la provision. ما فماش دونك suffisamment فلوس في الكونت. فما يعني deux autres motifs اللي هما évidents هما لهنا. chèque non exploitable، شو معناتها؟ معناتها le montant il est mal saisi،
فما يعني ان بروبليم نتاع سيزي في التشطيب، كونتراديكسيون بين يعني لي شيفر واتسيتيرا، ولا دي دوني مال سيزي. مثلا اسم المستفيد إليزيبل، ما تنجمش تقراه، يعني الشخص اللاجون اللي في البنكة شايف اللي الخط إليزيبل. ولا فالور بريسكريت، يعني تقدم الشيك بعد 3 سنين و8 أيام من تاريخ من التاريخ اللي موجود فيه، وهذا دونك يخلي الشيك هذاك يولي ما عادش صالح، ما عادش فالابل. داكور. دونك هذوما سي حاجات يعني ايفيدونت. ولا اون كا دو كلوتور دو كونت، يتقدم الشيك للخلاص الوغ كو الحساب وقع اغلاقه، يعني فما كلوتور دو كونت. هذوكم سي دي سيتواسيون ايفيدونت. لانهم يلبوز كيلكو بروبليم وفيهم بروسيدور اي تو، هما هذوما زوز: لوبوزيسيون، ولا وقت تكون انسوفيزونس inexistence ولا indisponibilité de la provision. Donc, شفنا le rejet motivé par l'opposition du tireur. وقتاش تتعمل l'opposition ou qu'est-ce qu'il faut faire كيفاش يعملوا un certificat de non-paiement pour opposition du tireur، شهادة في عدم الخلاص، الاعتراض، السحب، ويتعملوا plusieurs exemplaires، وواحدة منهم تمشي لوكيل الجمهورية ويفتح تحقيق etc. هذيك donc les conséquences. الموتيف الثاني نتاع الغوجي هو هذا: rejet du chèque pour motif lié à la provision. وهنا donc il vaut mieux يعني voir tout ça في هالشيما هذا. Vous me suivez? Est-ce que vous êtes en train de suivre? Oui, monsieur. Bien. هنا وضعية situation تاع un chèque sans provision. كنقولوا chèque sans provision، soit la provision ما فماش بكل، soit un chèque اللي هو فيه un problème d'insuffisance de la provision. Une partie بركة من البروفيزيون موجودة. وقت اللي تكون فما une partie، البنكة مطالبة باش أن يتخلص البارتي هذاك، والبينيفيسير مطالب أنه يقبل لا بارتي هذيك. ما عندوش الحق باش يقول أنا عندي ان شيك مثلا ب 10,000 دينار وموجودين في الكونت كان 6 برك، يا ناخذ لي 10,000 الكل يا ما ناخذ حتى شيء، ونعمل اعتراض ونعمل يعني اجراءات على 10 من يكون مطالب انه كان البنكه تعطيه لي 6,000 دينار يقبلهم ويعمل سيرتيفيكا دو نون بايمون في لي 4,000 ناقصين. D'accord. Donc la banque est obligée de payer à la limite, dans la limite plutôt de la provision existante en cas d'insuffisance de la provision. D'accord. في الرeliquat نتاع l'insuffisance de la provision ولا en cas d'inexistence نتاع provision complètement، في الكا هذايا le jour même qu'est-ce qu'il faut faire؟ il faut envoyer un préavis، يبعثوا إعلام وسط تيليجرام essentiellement، يعني المهم حاجة تخلي تراس سيكريت، وهي يعني فيها يعني إعلام instantané le jour même. إعلام donc le tireur أنه عنده un problème de chèque où il doit alimenter son compte مبلغ اللي هو يعادل قيمة الشيك لو كان en cas d'inexistence de la provision، ولا يعادل قيمة النقصان نتاع البروفيزيون en cas d'insuffisance de la provision le jour même. ويعطيه donc un délai de 3 jours. Vous avez la possibilité de régulariser la situation au bout de 3 jours ouvrables. Quand on dit ouvrables, يعني les jours اللي تكون فيهم les banques les jours de travail في الدومين نتاع les banques، يعني hors jour férié et hors samedi dimanche. donc bien évidemment ما يخدموش فيهم البنوك، عنده الحق donc باش يخلص في 3 jours ouvrables. avec quel coût؟ قداش تكلف له الريغولاريزاسيون التسوية الأولانية؟ le montant du chèque ou de l'insuffisance de la provision هكا، c'est le minimum، يعني خالص جوست الناقص في الشيك ولا. supposons أنه تعديه 3 أيام ouvrable
وما خلصش ما عملش التسوية نتاعو. À l'expiration de ces 3 jours, la banque doit établir un certificat de non-paiement. الشهادة في عدم خلاص الشيك. وتسلم نسخة من الشهادة هذيك للبينيفيسيار. داكور، تعطيه دونك نسخة هذيك باش تقعد يعني يدافع بها على حقوقه اللي متأتية من الشيك هذا. Une fois qu'elle établit donc le certificat de non-paiement, تبعث un avis de non-paiement، إعلام بعدم الخلاص. تحرر الإعلام بعدم الخلاص هذاك وتعطيه مأمورية باش يسلموا عدل المنفذ، والعدل المنفذ هذايا يلزم يسلم الإعلام بعدم الخلاص في أجل 4 أيام كالندير، يعني y compris les samedis dimanches et les jours fériés، يعني في أجل 4 أيام يلزم يوصل للدوميسيل نتاع التيرور هاك الإعلام هذاك بعدم الخلاص. وعندكم هنا نسخة من الإعلام اللي يوصلوا عدل المنفذ، تنبيه يذكر فيه دونك بالإجراءات، يقولوا راه ما عندك ان شيك سون بروفيزيون اتسيتيرا، راك مطالب. فوالا لهنا في الإعلام يقولوا أنه مطالب باش يرجع جميع الشيكات اللي عنده، نون سولمون على البنكة اللي فيها الحساب الجاري اللي فيه هو معني بك المشكلة متاع الشيك سون بروفيزيون، أما لو كان عنده دي كونت في بنوك أخرين مطالب باش يرجع لهالبنوك هذوما الشيكات اللي عنده كل في أجل 15 يوم، سينو يتعرض للعقوبة بعام سجن وبختية توصل حتى 500 دينار. Rien que pour le fait qu'il n'a pas restitué les carnets de chèques اللي عنده من على البنوك الكل. وان بلوس يمنعوه باش انه يستعمل لي شيك اللي قعدوا له. Donc vous n'avez plus la possibilité d'utiliser le chèque. En plus, vous êtes obligé de restituer toutes les formules de chèque que vous êtes en possession, que vous possédez. Non seulement à la banque il y a l'objet du problème، mais على البنوك الكل اللي عنده فيهم حسابات الكل. سينو يتعرض لك العقوبة هذيك دونك عام سجن وختية توصل حتى ل 500 دينار. ودونك من بعد يقولوا شو ما اجال التسويه اللي عنده وقداش يكون نتاع كل مرحله نتاع التسويه يذكروا فيهم. يعني هذا دونك ان اكزومبلير، كان تحبوا يعني تقراوا بالعربيه الاجراءات وواحد تلقاهم ملخصين لهنا بالعربيه في التنبيه. هذه نسخه من التنبيه اللي يبعثوا عدل المنفذ اون كا دو شيك سون بروفيزيون. داكور، نرجعوا دونك تلقاوه في لي فيشي بارتاجي. دونك الويسي نوتير العدل المنفذ يوصل التنبيه هذاك والإعلام بعدم الخلاص في أجل 4 أيام، ويعطيه دونك la deuxième possibilité de régularisation اللي هي المدة متاعها 4 jours ouvrables من تاريخ الإعلام، عنده أجل متاع 4 أيام متاع التسوية. قداش الكون متاع التسوية هذه الثانية؟ le montant du chèque ou de l'insuffisance de la provision ومعها les frais de notification، مصاريف التبليغ متاع العدل المنفذ تتراوح بين 100-200 دينار en fonction de la distance entre l'agence de la banque et le domicile du tireur. يعملوها فما تتراوح بين 100-200 دينار ماكس. دونك هذاك الكون تاعها في 4 أيام عمل بنوك، دونك 4 jours ouvrables. كان تعداو لي 4 jours وما صارتش التسوية تتحل automatiquement une troisième possibilité de régularisation في أجل 3 أشهر. هذه donc la troisième
يعني possibilité. في الرégularisation هذه le coût c'est le montant du chèque d'insuffisance de la provision avec 10% d'intérêt annuel. يعني لو كان مثلا نجم يخلص هو au bout de 2 mois. Donc 2 mois نعملوا le montant du chèque ou l'insuffisance de la provision fois 10% multiplié par 3 sur 12 fois 3 sur 12 ou 2 sur 12 pardon. يعني au prorata l'intérêt هذا c'est 10% سنويا مش 10% من قيمة يعني 10% انتري انوال. هذوكم يدفعهم الفايت البينيفيسير. يعني البينيفيسير عنده الحق في ديزانتيري 10% انوال على قيمة الشيك هذاك، على التأخير في خلاص الشيك بقيمة 10%. و en plus il doit payer les frais de notification اللي حكينا عليهم تاع الويسي نوتير هذوكم 100-200 دينار، ويدفع خطية لفائدة خزينة الدولة une amende pour le trésor public قيمتها 10% من قيمة الشيك ولا من قيمة الانسuffiسance de la provision. هذه تدفع للدولة خطية قيمتها 10% من قيمة الشيك ولا من قيمة الانسuffiسance de la provision. وهذا ça se fait في les 3 mois qui suivent l'expiration de la régularisation هذه نتاع les 4 jours. D'accord. لو كان يتعداو 3 شهور وما يعملش التسوية نتاعو، يتعدى الملف نتاع القضية نتاع لافير بليتو يتعدى للقضاء، وتولي تتبعات جزائية من أجل إصدار شيك بدون رصيد، وتولي لافير في المحكمة يقع استدعاء ولا لو كانوا في حال فرار ولا كذا. دونك باش تتحل تتبعات جزائية، وعنده لا بوسيبيليتي باش يعمل تسوية نتاعو قبل إصدار الحكم النهائي في القضية هذه. Tant que une décision de justice définitive n'a pas été prononcée, on a toujours la possibilité de régulariser sa situation. شو معناتها définitive؟ معناتها مازال قابل للطعن بشكل من أشكال الطعن، مثلا بالاستئناف ولا بالتعقيب ولا Donc tant qu'on a toujours la possibilité de faire des recours, on a la possibilité de régulariser la situation. وقت اللي تعداو أجال الطعون الكل ويولي حكم بات حكم نهائي، وقت on n'a plus la possibilité de faire la régularisation. وحتى لو كانت تتوفر يعني les fonds nécessaires pour faire la régularisation، الحكم هذاك اللي يصدر. Donc la quatrième régularisation شنو هو الكون تاعها؟ هذه الريغولاريزاسيون اللي تصير أثناء القضية، وقت اللي صارت ضده تتبعات جزائية وما وقعش الحكم ضده نهائيا كما قلت لكم. دونك شنو هي الكون تاعها الريغولاريزاسيون هذه؟ le montant du chèque ou de l'insuffisance de la provision كيف avec 10% d'intérêt annuel, frais de notification et une amende اللي هي le double نتاع التسوية نتاع 3 شهور 20%. خطية قيمتها 20% من قيمة الشيك ولا من قيمة l'insuffisance de la provision. تقولوا هنا الخطية تولي دوبل. وهذا donc وقتاش يصير؟ de l'expiration du délai de 3 mois jusqu'au jugement définitif، حتى اللي يوصل الحكم النهائي. Donc باش تصير التسوية، le tireur du chèque doit produire tout d'abord la justification du paiement de l'amende. باش يخلص الخطية باش يخلصها في القباضة، دونك ياخذ من القباضة المالية ياخذ دونك ما يثبت خلاص ولك الخطية هذيك، الكيتانس اللي ياخذها من القباضة واللي فيها دونك البيمون نتاع الخطية هذيك، وياخذ اتستاسيون من البنكة اللي هو دفع للبنكة جميع لي فخي نتاعها essentiellement تاع العدل المنفذ. Il doit aussi apporter la justification نتاع الخلاص. والخلاص كيفاش يجي؟ يعني خلاص الشيك يصير بواحد من لي 3 مويان هذوما، سواء انه
يصبهم ديريكتومون في البنك في الكونت نتاعو، يصب الفلوس في الكونت ويعمل la reconstitution de la provision auprès de l'établissement bancaire avec l'intérêt de 10% au profit du bénéficiaire. يمشي للبنك او يبدا الحساب نتاعو مازال محلول واموره واضحه، يصب الفلوس نتاعو في الكونت avec les intérêts نتاع 10%. هذه هي البوسيبيليتي الاولى. لو كان الكونت نتاعو تسكر ولا pour quelque raison que ce soit، يمشي ويلقى يعمل ايداع المبلغ في الخزينه العامه ويحطهم على ذمه البينيفيسير، ولا المبلغ هذا اللي هو قيمه لا بروفيزيون ولا لانسوفيزونس دو لا بروفيزيون معاهم لي 10% دانتيري، ويصبهم دونك في الخزينه العامه ويخليهم على ذمه البينيفيسير. البينيفيسير دونك ينجم يمشي للخزينه العامه لا تريزوري جينيرال دو تونس ولا التريزوري، يعمل ان ارانجمون ترانزاكسيون مع البينيفيسير ويعملوا كتب ليغاليزي فيه تعريف بالامضاء، ولا يعملوه عند ان اوفيسي بوبليك عند عدل الاشهاد، ويكون مصحوب باصل الشيك اوريجينال دو شيك، وفيه دونك ان اكور بمقتضاه يعترف البينيفيسير انه قبض يعني قيمه الشيك وانه صارت تسويه وخذا دونك فلوسه بمقتضى الكتب هذاك اللي فيه دونك تعريف بالامضاء وفيه ولا هي تعرف يتعمل التعريف بالامضاء ولا عدل الاشهاد. هذه وقتاش تصير؟ وقت اللي البينيفيسير يحب يعاون التيرور بيان كو ما صارش الخلاص ريالمون، يعني ما خذاش الفلوس والبينيفيسير، اما يحب يسامحه سوا ديزون، يحب انه يلقى حل باش اني ما تطورش الامور وترسله في عقوبات جزائيه حبس اتسيتيرا. ينجم يعمل معاه كاتب يعترف بمقتضى الكاتب هذاك انه قبض مبلغ الشيك وانه دونك ما عادش عنده حتى مشكله في بارابور الخلاص نتاع الشيك هذاك. دونك تتعمل بكاتب في سيناتور ليغاليزي ولا يتعمل عند عدل الاشهاد، داكور، ويعترف فيها دونك كما قلت لكم البينيفيسير انه الى reçu. Oui. Oui. مشيو ما تعتبرش نوع انا مشيو ما تعتبرش نوع انا. Oui تفضل. اما رتار في الكلام شوي. باهي مسيو، قلت لك ما تتسميش نوع من الفرود معناتها، ولا جوست مادام لي دو بارتي موافقين ما تقلقش. صحيح. tant qu'ils sont d'accord خاطر في نهاية الأمر القانون يحب يحمي المستفيد نتاع الشيك. إذا المستفيد نتاع الشيك يعني يعترف أنه خذا مستحقاته من هاك الشيك هذاك وما عندوش دي بروبليم، دونك فماش علاش اون بيرسيست فهمتني. et toute façon يعني on fait foi، يعني فما ثقة في يعني لي ديكلاراسيون اللي يقوموا بها الاطراف، سورتو بالنسبة للبورتور للبينيفيسير، دونك فما نوع من الثقة. إذا هو يعترف دونك سي سون افير ا lui et on va pas insister pour يعني vérifier est-ce que le paiement ça réellement ou là. Donc il suffit de faire une transaction كتب في الصيغة هذه اللي حكينا عليها قبل. Une fois la régularisation effectuée, qu'est-ce qu'elle a comme conséquence? Elle va donc entraîner l'extinction de l'action publique. الدعوة العمومية يقع دونك يعني تتوقف الدعوة العمومية ويتوقفوا جميع التتبعات العدلية ضد الشخص هذاك، ويولي دونك عنده لا بوسيبيليتي باش انه يسترجع استعمال الشيكات. Donc la régularisation entraîne l'extinction de l'action publique et l'arrêt des poursuites ou le procès et la possibilité pour le tireur de retrouver l'utilisation des formules de chèque. Et donc des délais de régularisation. هذه les 4 jours ouvrables هذه لهنا في la deuxième régularisation
4 jours ouvrables, celui qui a tiré le chèque, celui qui a tiré le chèque, le tireur, son adresse موجودة في تونس. يعني الريزيدونس نتاعو principale في تونس، celle qui a été déclarée للبنكة موجودة في تونس. فما ناس مثلا qui sont résidents à l'étranger توانسة ويخدموا مثلا ailleurs في فرنسا à l'étranger. الديلي دو 4 جور هذا يولي 10 ايام. كان مثلا عنده شيكات يستعمل فيهم في تونس ولا عاطي توكيل الشخص يستعمل في الشيكات نتاعو. دونك تولي الديلي هذايا نتاع الدوزيام ريغولاريزاسيون يولي 10 ايام او ليو دو 4 جور. داكوردو 4 جور اوفرابل بالنسبه للمقيمين في تونس و10 ايام بالنسبه للي ريزيدون على ليترونجي لو كان عندهم دونك دي كونت اوفير في تونس وبالدينار وفيهم دونك دي شيك اللي هما رجعوا امبيي. داكوردو. واضحه. واضح مسيو. Donc vous avez là يعني le document avec les procédures call. Si vous avez des questions ولا مسيو حطيته لنا الدوكيمون. هاي موجود تلقاوه في يقول لي في لي فيشيي في جينيرال. ما انتم ار تي 2 فما جينيرال وفما دو جروب 2 وجروب 1 في بيان ايفيدامون هو كي تحط في جينيرال باش يولي بارتاجي على لي دو جروب. تلقاو دونك 3 دوكيومون خاصين بالشيك. تلقاو الكور، تلقاو هذايا لو شيما نتاع الريغولاريزاسيون اللي توا كنت نفسر فيها les étapes de régularisation. وتلقاو حتى هاك التنبيه هذاك اللي يبعثوا عاد المنفذ واللي فيه الريزومي نتاع البروسيدور بالعربيه اللي يحبوا يقراوا بالعربيه باش يزيدوا يفهموا اكثر لي ديلي تو نتاع الريغولاريزاسيون واللي كونسيكونس نتاعها. تو يلقاوهم في التكست نتاع التنبيه اللي يبعثوا للعدل المنفذ كيف جو لي بارطاجي تلقاوه. سينون لو كان فما حاجه ما فهمتوهاش كتبعتوا لي بتي ميساج و جو ريبون يعني sur le champ. D'accord. Donc هذه c'était notre dernière séance. bientôt نبعث لكم les notes de DS دوب نكملهم نبعثهم ومن بعد دونك نبعث لكم ان ميساج نقول لكم شنو هي الفورم نتاع ليكزامان واش تحضروا وسيتيرا. تفهمين؟ باهي مسيو ميرسي. وي. Monsieur, a priori, les cours اللي داخلين في الإكزامان اللي قريناهم بعد الدياس ولا على الكور من أول السمستر؟ بتاتر بعد الدي اس. بتاتر نعملوا على اللي جاي من الدي اس. بتاتر ما عادش خير هيك مسيو. تنشوفوا نقول لكم أميمة تنقولوا نشوفوا. عايشك. داكوردو. داكوردو مسيو. portez-vous bien وبسلامة. سلامة. شيء طيب. سلامة.